أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। मुहतरम समाईन, आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 31 से आयत नंबर 34 तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअल्लम आदम الأسماء كلها ثم عرضهم मीम मुशद्दद गुन्ना के साथ पढ़ेंगे और रा और गा दोनों को पुर पढ़ेंगे। ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين। صاد को ऊपर पढ़ेंगे, صادقين। وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين। قالوا سبحانك قاف को ऊपर पढ़ेंगे और बा में कलकला करेंगे। قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إنك أنت العليم الحكيم। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض
وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين صدق الله.